معاكم الحين معمول العيد. سهل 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 سهل، وايد سهل. كم حاطه هني انا؟ 6 حبات قطع من الجبن كريم، نقول قالبين زبدة، فانيليا، رشة هيل، وربع كوب من سكر البودر. كلهم راح اخلطهم واكمل معاكم. مع كذي الحين راح اضيف كوب، راح اضيف كوبين ونص من الطحين، شوية baking powder، ملعقة شوية من السميد. كمل الكوب الثاني واخلط، بعدين اضيف الكوب اللي هو النص. الحين شوفوا شلون صارت معي العينة كذي. الحين ابدأ احشيها بتمر واشكلها. الحين عندي تمر عجنته مع هيل، شوية درسين وسمنة، راح احشيه داخل المعمول. اسوي كور اول شي، وهذيلا كور. شوفوا شلون صاروا، كل كرة انا حاطة يمها تمرة عشان ندخلها نحشيهم داخل. شوفوا الحين عندي هذه، ايوه تدعسها داخل، ترى ما بيها شي، سوي مثل كرة. راح انزلها هني. شفتوها؟ جهز معاي الحين. شوفوا راح ادخل الفرن من تحت 10 دقايق وفوق 10 دقايق. واللي يسأل عن هالقطاعة موجودة في شيئن. جهز معاي. شوفوا أمبي شنو هشة، شنو لذيذة، توني لطت لي وحدة. راح أكمل الحين معاكم. ممكن تختارين هذه البرمة، تحطين تسوين حلوك بطريقة خاصة، بطريقة حلوة. حطيتها بهالطريقة، حطيتها بصحن. الحين برش عليه الشكر. الحين كذي ضبطته، راح ارش عليه سكر ناعم. شوفوا تقبل الله طاعتكم، وكل عام وانتم بخير. وبذوق معاكم المعمول اللي انا ما توقعت طعمه كذي صراحه، خيال. والله العظيم، والله العظيم خيال، يذوب بالحلق. انا تراها ما مسوي معمول بس كذي. شوف شلون تفتت، شوفوا شلون ترف من نعومته وترافته صراحة. تقدرين تحشينها بتمر، معجون الفستق، تسوي خلطة فستق، خلطة جوز، اللي انت تحبينه. لا يطوفكم، لذيذ، حلو حق الايد، شي من الايد نغص، شي من الايد اطيب. علينا وعلى عيونكم الف عافية.